لا لا حبيبي، صعبة. ترى خويا مليحة. لا وريح. كلش ça va. واش مليحة خويا؟ يا الله، الحمد لله. بس سمعت البارح شيتولي روحت. يا يخلفت. شيلي انا تقولي استناك، رحت الدار قالت لي امك وراك وانا بنت نستنى. يا ودي الله غالب. البارح انا ما رحتش الدار، بنت قدام دارك. اوه صعب، على بالي بديت تشتيني على بالي. عطيني قال. ايه لي بريك. روح زيد. واش هذيك هات ديرو كوبا. ربي يبارك. زيد شمن نمدك، بالك نعطيك كلوه، بالك كلوه. هذه مانيش مريض، كنت مريض راني نقول. واش دير ça va؟ والله bien تا واش؟ واش كاش جديد كاش؟ من ناحية واه؟ سياسة سيدي روح. ملي مات بوتفليقه ما زدنا سمعنا والو، راك تشوف مات وخلانا. مات بوتفليقه. مات وراح خلانا. الله يبارك. لا وقتها كان حي. هذه هي المشكل، مات واحد 7 خطرات. الله يعطيهم قوة. شفت ابويا واحد السرتي واش بات له؟ واش سوقر في حاله واش بات له؟ واش بات له؟ بات له بافات قدام. قدام. يقول كدا 10000. 10000. قدام. قول لي انت. ادالو 20000 اصاحبي. اوه صعبة يا ودي شيطان اخويا. كفا كفا. وش هو القلب اللي خلاه يشريها؟ وش هو؟ جابتها لي نانا من نيويورك. صعبة مريض صدقني صاحب كان عنده لسانه ماضي. عندك لسان. والبافات هذيك منين جبتها؟ قلت لابسها درت والله كسرت الدورة، درت هكا جبت فيها فا. الناس اللي تنافيكي كذا. نعطي البلاد ندورو. كارها والله غير كارها البلده، كانت في بالي بعد. هاي ما نسيت والو. شوف ما نسينا والو الساعة. اسمع اوكي حكايات ذكرناها. السلام عليكم عمي، ايش راك؟ وعليكم السلام ورحمة الله. عرفتني ولا ها؟ ما عرفتكش خليل، روح عند باباك. نقرا معاك في الصف تاع الرابعة ابتدائي. اشياء كفات علي، واش كدير هنا؟ بصح عمي تكدير الحس ما تخليناش نقراو normal. لا اشياء كنت درت عليه تحس الاستاذ ويقري بينا، دوك ندير عليه تحس بك. هيا bye bye عمي، حقه او غدوه نوليو نقراو. هيا bye bye، انا نروح réviser. روح زد عليا، روح واحد. يودي وين رحت انت؟ ايه لا وين رحت هذا؟ يودي واحد ال mouvement. وين؟ اما انا لقيت هاي قدامي. اش كتضحك؟ يودي وين مليحة. زين مخطوب ولا يستنى بالمكتوب. وش بيك مكسر؟ وش بيك؟ يا نزيد عليك. يودي حكيت بانا تخدم مشروع. هيا صاحبي غدوه نرجعو نقراو. كي والله ما سمعت عاود. غدوه نرجعو نقراو. قولوا والله. اي والله نلعب معاك. علاه كون خليتها لي في الليل وقلت لي علاه تفزت لي في النهار. علاه يفسد لي انا وما يفسدلكش انت. هاي روح نافيكي وصبارة الدخول. هاي فكروهم. هاي السلام عليكم. صاحبي زين، اش راك؟ لاباس؟ دا طابليه 500. مشيت 500 حانوت لا طابليه. طابليه مسخر بينها والله غير 500. يا ودي تاقي وربي سبحانه وي كورونا ثم تسرق واي تاي تتباع الكريه برك. تباع لي يا صاحبي. راني فوت لقاها، راني شفيك راني شفيك. كثير هنا. كاين شي كثير هنا. واش اسمع بريتها؟ ايوا دير باك لي بري تاع الطابيه تاع السما قدام 500. لا باشري بقرة. شت هباك شي واحد حله. ايه تعرف جعفر هذاك اللي كان يقرا معنا الثانية ابتدائي؟ واش من عام؟ عام 2009. 2009. المهم خلينا من عنده طابليه occasion ماشية 3 سنين في الثانية متوسط. فيهاش المعاود؟ الثانية ابتدائي. ما فيهاش المعاود؟ ما فيهاش، زرقاء كثير، فيها شي واحد مشمع هكا. قلت له ديم ديوس قلت له طيح ال prix. يطيح. Bien sûr يطيح ال prix. وزيد ما نافيكيتش. كاين نشريو occasion بركة خويا. نشريو occasion. وين؟ باين طوب. غير سيروا. يا ودي كي راح نديرو دوكا الطابليات نشوفو بلا بيه يحاوزونا. اعطيني كارو هذا. ايه مشكل الطابليات هذا على بالك. مشكل. كاين فرد حل. ما كانش حل. كاين حل. واش هو؟ نشريو 500 وخلاص. زوج بقرات سما. يا ودي واش راح دير دوكا؟ هاش التليفون خويا هذاك. راه حال شتي وفراد. يا ودي عام complet انا لبس صوارد بتجي نشري طابليه هاي déjà راحت مليون. عاودت قلت لي ما عنديش ما تسلكش تغرب لي. الطابليات هذو لازم يقعدوا لنا 10 سنين. خلاص. حتى نديو sixième. عيب عيب. رخيص وين راك؟ شك دور لي مع الاولاد هذوك ما يعجبونيش. مشيش دور به ما اطلع اطلع تشوف الدار روح تحت المخدة تلقى 500 وزيد روح شو تحت ال canapé تزيد تلقى 600 حط 100 كيسه نقطعك وروح هابط عند هذاك تاع ال marché كلو يعطيك زوج طابليات طلعهم للدار. يروح قالو روح روح لنجي نعفش فيك فوق دماغك اجري. صحيح درزناها. هكا الحمد لله يا ربي. هكا في فيسبوك شفت راه الذكية تاع قسم هذيك واش راهي تخلص. ايه اطراف حتى انا نديك. هاي فيسبوك فيسبوك فيسبوك. غدوة تلقانا في الميدان مع ولاد. العودة في قوة. زوج طابليات جدد ندخل en forme جديد بعد. بيك واش كان؟ حبس شوف بلا ما تفسد لي النهار، خلي انا في الليل احكي روح. احكي. زيد فسد عليك. وش هو؟ اقرا. ودي اقراني ما نعرفش العربية هذه تاع القول روح اقرا. تم تغيير. واش بدلو؟ استاذ تاع français راك خبري يفرح صح. يكون خير اي ما بدلوش. واش بدلو؟ اي تم تغيير. ما تقوليش الاستاذ تاع العربية. هذه ثاني ما كانتش منها. وش هو؟ يا خدات بدلوا الالوان تاع الطابليات. كيفاه؟ بدلوا الالوان تاع الطابليات. اقرا واش مكتوب راك غلطك جاهله صاحبي. 5 سنين تقرا عربية هي تعرفها روح. ايه هم في التصاوره هم في التصاوره خويا بدلوهم. والله غير صح. الطابليات تبدلوا. كيفاه نديرو؟ تشوف زرب معايا الطفل نقول لهم يشريش. ايش حطبه مش نكسرو. ها وين راك؟ وشي؟ No no اشترى الطابليه ورا. يا محشيتنا محشيتنا لازم نردو صوارتنا. لازم نردو. اش كاين؟ انت اللي تفريها. شو هو؟ انت اللي تفريها. اش كاين؟ ردينا صوارتنا على ربي. يا وش هو؟ واش نديرو؟ طيب واش نديرو؟